وشكو شباب، شخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير ومرتاحين. طبعا شباب، الحلقة الثانية من سلسلة اسد كرافت. طبعا شباب، لعبت خلف الكواليس، صورت هناني، راح اخليكم مع هذا الفيديو لقطات. شباب، طورنا كلش، ضفنا مودات جديدة، وبنيت هذا البيت، سويت هذا القزاز فوق بوابة نذر، وهاي المزرعة، وهذا المخزن، سويت هواي اشياء. شوف هذا المخزن شباب، هنا الغراض، هنا راح نخلي نفس هذا الشاكرات هيجي يعني. وهاي المزرعة مالتنا. واليوم ان شاء الله يا شباب راح نأثث هذا البيت. طبعا شباب، ضفنا mod الاثاث هذا، يعني شوفوا، افتح هاي تلقى شنو هذا، كلهن تقدر نستخدمه. طبعا شباب، هذين كلهن راح نستخدمهن اليوم. شوفوا، راح نقسم البيت، راح نسوي هذا السياج، شوفوا راح نسويه يا شباب. اتمنى تشتركون بالقناة، تفعيل جرس التنبيهات حتى يصلكم كل جديد ان شاء الله. يا شباب، انتظروا بس هاي الاسبوع، وكل يوم راح تشوفون فيديو. الصراحة شباب، اكو امتحانات عندي، فما قاعد اقدر انزل. هسه نروح نسوي شو اسمه، نجيب هاي القزاز، نسوي قزاز راح. بس شباب، على ما اعتقد اكو شو، وين الكتاب؟ وين الكتيب؟ اعتقد هنا. لا، هذا مو كتاب، هذا. جيب الشموع الريجن، نجيب هنا. شوفوا شباب، اكو قزاز، شوفوا اكو قزاز. طبعا شباب، شوفوا، سمعت هاي نسوي من عندها قزاز، بس يعني افضل من شباب. انا خلف الكواليس، وين؟ هنا. شوفوا، سويت هذا، راح نجيب، راح اسوي انواع. يعني هسه شلون مثلا اريد اسوي هذا انا، هذا سهل سهل. جيب لنا فد واحد، اثنين، ثلاثة، مو كله معود، وين؟ مو كله ولا نص. هاي سبعة. اي، سوي مثلا ايش قد مثلا هاي stack كافي. هنا نجي نسوي هذا قزاز، شوفوا قزاز افضل يعني. هاي شنو هاي ال block؟ والله حلو هاي. شو بعدين راح اسوي نفسه. شوف، يلا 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 عالسريع. طبعا شباب، اكو مودات كلش حلوة وراح نضيفها ان شاء الله بالمستقبل. يصير شباب، هاي القزاز راح نخليه هنا. زين، هذا يصير هيك بالطول، يعني والله يصير هيك بالطول بعد افضل لنا احنا هيجي. لا، ما يصير، هذا مختلف. شوفوا، هذا هنا راح يصير كله قزاز. بس هنا هنا نجيب لنا block، block، بلوكتين، 8 بلوك، ماكو فرق. يلا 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 شباب، stack على ما اعتقد ما يكفي ال stack، يمكن ما يكفينا والله يا شباب. لا والله كفى كفي كفي كفي. شنو بعد يا هاي؟ ما مخلين هاي احنا؟ لا. بعد يا هي هاي؟ لا، ما نخليها. اي شباب، يكفن يكفن ان شاء الله، يكفن. يا الله، هاي شلون راح نشيلها؟ كفين هم زين. طبعا شباب، شوفوا هاي من هنا راح اسويها اثاث تخبط. هاي عندنا موسيقى تخبط. خلي بيها هاي دمية ما شنو هاي، طوبات، ما ادري طوبة، ممكن ناخذ واحدة عادي. بس شوي بس يا شباب، نختار الأثاث اللي يعجبنا، نقول يا الله، منو أول شي هذا من يعني أدوات، فما أريدها. نختار من هنا، نختار ميز، هذا الميز ما أخذنا، هذا هاي. عندنا ميز جوا احنا همنا. هاي ناخذها، ايش ناخذ بعد؟ ناخذ هذا ميز حلو، ناخذ كراسي، ناخذهن هيج نسوي قعدة واحدة. هاي عندنا إذا باقي لك حظك. بعد شنو ناخذ؟ ناخذ هذا، لا ناخذ هذا، ناخذ شباب. انا راح اسوي غرفة مال gaming باللعبة، انتظروها. شنو اكو؟ هذا الكرسي ناخذه، هاي ناخذها، هنا المرجوحة، هاي خيار، طماطم، تيتا، عندنا هاي، عندنا هذا الميز، عندنا هذا. اخذ بعد عندنا بنكات، ناخذ لنا 3 4 بنكات، بعد وحدة، بعد وحدة، بعد وحدة، بعد وحدة. ناخذ هذا كوكب الأرض، ناخذ لو سبورة ما نريد، ما ناخذ هاي، ما ناخذ هاي. بعد ايش ناخذ شباب؟ ايش ناخذ؟ ناخذ هاي، ناخذ لنا 2. لا وين الشجرة؟ الشجرة، الشجرة، شجرة، الشجرة، بعد وحدة، بعد، بعد، بعد. ايش ناخذ؟ اكو بالبداية اشجار، ناخذ من عندهم، من هاي، من هاي، من هاي، من هاي، من هاي، من هاي. طيب شباب، فيديو صار 7 دقايق، راح شو اسمه عن الفيديو. ان شاء الله الحلقة الجاية راح نكمل، يعني الحلقة الجاية هسه راح اصور فيها، بس ان شاء الله الحلقة الجاية وراح تنزل هذا الفيديو يمكن 7 ساعات هيجي، تبون تلقون الجزء الثاني. فيا شباب شنو لكم هسه وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى يعجبكم، لا تنسون تخلوا لايك، اشتراك بالقناة، تفعيل جرس التنبيهات. شكرا لكم على المشاهدة، مع السلامة.